أنا خايفة إني صيبك بالعين. بيلو، بيلو. مين انت؟ ها؟ ما بتعرف انه العالم بتنام بالليل؟ ليش عم تزعجهم بوقت نومهم؟ انت هون؟ شو ما سمعت؟ وقف هالعزف. مين انت؟ شو عم تعمل هون بعدين؟ أنا هون مشان أحرس بيتك. بيلو؟ ايه هذا أنا بيلو. شو نسيتني؟ بيلو وقف أنا بفرجيك. لا أنت استنى أنا نازل. آسف ما عاد فيني أركض أكتر، غلبني إذا بدك.